السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد صباحكم ومساكم وأيامكم بكل الخيرات والسعادة والأرزاق والبركات. طبعا هذا الفيديو هيكون عن طريقة تحضير وجبة البيض بالبقسماط للطيور، وهذه طبعا الوجبة من أهم الوجبات التي يعني نقدمها للطيور، وبتكون مهمة جدا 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 لما تحتويه طبعا من كل الكالسيوم والبروتين والفيتامينات وأشياء كثيرة جدا وعناصر كثيرة جدا هنشوفهم الآن. طبعا كل واحد على حسب ما بيقدر يعمل الكمية اللي هو عايزها من البيض، على حسب مزرعته أو على حسب الطيور التي تكون عنده. في شيء آخر هتحدث عنه في هذا الفيديو، وهو الأدوات التي نستخدمها لهرس البيض أو لطحن البيض. في هناك مصفى، وهذه طبعا في ناس كتيرة هتسأل ما هذا الشيء أو ما هذا، وفي ناس كتيرة بتعرفه. هذه هي مبشرة الجبنة الرومي أو الجبنة الشيدر، أي جبنة احنا بنبشرها. وفي أيضا المبشرة يعني برضو ليها أشكال كتير وليها أنواع كتير، فطبعا هعرف كل واحدة على حدة ماذا بنفعل بها. هنقول مثلا أبسط شيء للناس اللي هي لا عندها اللي هي المبشرة بتاعت الجبن ولا عندها أي شيء. طبعا بيكون الموضوع طبعا صفار البيض بيتهرس بسرعة جدا، اما بالنسبة لبياض البيض فنحن بنضعه في ابهاء في المصفى الصغيرة، المصفاة الصغيرة، ونعمل عليه يعني ونضغط عليه بهذا الشكل. فالموضوع بتنزل طبعا عبارة عن يعني اشياء بسيطة جدا، بتبقى صغيرة جدا جدا جدا، والموضوع سهل جدا وما بيحتاج مننا ثواني. ادي البيضة خلاص انتهيت منها. بس ايه، هجعلكم ايضا ترون ايه شكلها هيكون ازاي بعد ما احنا عملناها مصفاه الصغيرة. مصفاه يعني حتى لا غير مكلفة على الإطلاق، وفي نفس الوقت بتطحن ال ال البيض جدا، وأصبح بهذا الشكل. شايفين ناعم ازاي وصغير ازاي بهذا الشكل. ادي هذه طريقة. اما بالنسبة للصفار فهو ما بيحتاج شيء، فانا مرضيت اضعه بالمصفاة لان هو بيتهرس بسرعة جدا. ادي اول طريقة لهرس البيض بهذا الشكل. في اللي هي الطريقة الاخرى التي ذكرتها، اللي هي مطحن مبشرة الجبنة الموتزاريلا. بنأتي بالبيضة سليمة مثل ما ترون بهذا الشكل، ونضعها ونظل نلف كده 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 كده. دي بقى اللي بتكون حلوة قوي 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 للناس اللي عندها مزارع كتير وبتطحن بيض كتير. فطبعا ممكن ينزل من الجناب، لان هي انا بستخدمها بقالي سنين اصلا، وهي المفروض ان هي عندي بقالها فترة، حتى اليد بتاعتها اتكسرت. المفروض اجيب واحدة تانية، بس انا بصراحة ايه يعني ما ان شاء الله. في كذا طريقة ليه بستخدمها، وايضا بتطحن البيض بهذا الشكل كما ترون. ادي البيضة التانية، وادي كده انتهينا من البيضة الثانية. هنأتي للطريقة التالتة، وهي ايضا سهلة جدا جدا، اللي هي للناس اللي عندها لا ده ولا ده ولا ده. بنأتي كده بأي نوع بقى انت حابب، من فوق من تحت، هي اللي تحت بيكون افضل يعني. وبنعمل مثل ما بنبشر اي شيء من الجبن او البصل او الجزر او البنجر او اي شيء من الاشياء او الكوسة، اي حاجة بنعتبر البيض مثلها بالظبط، وبنبدأ ان احنا نبشره بهذا الشكل في المبشرة. وخلاص بننتهي ايضا من بشر جميع البيضة، وبهذا الشكل ايضا نكون انتهينا. يعني شوفوا احنا عملنا يعني كم بيضة بطريقة طبعا سهلة جدا. وفي احد الاصدقاء ذكر لي ان هو بيعمل البيض في كيس واشياء كده، فانا بصراحة ما بعرف هذه الطريقة، ولكن انا حبيت ان انا اجعلكم ترون معي الطرق اللي انا بستخدمها. كده احنا انتهينا من طحن البيض او من
هعمل الكمية كلها او ممكن بلاش الكمية كلها، يعني عشان ما افصل الفيديو. ادي كده كمية. احنا عملنا 3 بيضات. هنبدأ نحط عليهم شيء بقى اللي هي الخلطة بتاعتنا. ده عبارة عن بقسماط، هنضع منه معلقة. احنا طبعا عملنا 3 بيضات يعني 3 معالق، وطبعا المعالق ما تكون مليانة بهذا الشكل. طبعا انا بستخدم هذا البقسماط اللي هو ريتش باك، بيبقى حلو قوي قوي يعني. هنستخدم هنضع ايه تاني. هذه الخلطة هقول لكم عليها، هي حلوة قوي قوي. يعني يعتبر البيضة عليها معلقتين من البقسماط. هذا ايضا بقسماط، ولكن هذا خلطة مخصوصة من عند المهندس ماجد الحسيني. هي طبعا مليئة بأشياء فظيعة، يعني هي فيها بقسماط مطحون، حبوب لقاح الأزهار وطلع النخيل، ومكملات مثل الخمائر الطبية والأحماض الأمينية ومسحوق الثوم. وهي بصراحة مجموعة، وأملاح ومضادات سموم، وفيها كل شيء. ويعني فيها كمان مجموعة بذور مطحونة. وفيها ايضا يعني فيتامين بي 1 وفيتامين بي 2 و6 و12، اشياء كتيرة قوي. وفيها ملح طعام، يعني فيها بصراحة ألف دال 3. هي هذه الكيس أنا يعني اشتريته من أستاذ ماجد الحسيني، وفعلا هو رائع جدا جدا. بس أنا بضع معلقة منه على البيضة مع معلقة من البقسماط اللي هو الريتش باكي العادي. بعد ذلك بقى هذا مكسرات دي ممكن نضعها وممكن يعني ما تضعها، يعني كل واحد على حسب. وممكن يعني بنضع منها أيضا معلقة أو معلقة ونص على او مقدرته بتسمح. فطبعا هو بيضع على حسب الامكانيات. ممكن يجيب سوداني فقط ويطحنه ويضعه على البيض بالبقسماط، بيكون حلو جدا جدا جدا. طبعا في شيء بقى اخر انا بضعه، اللي هو يعني خلطة كده انا بعملها ايضا، اللي هي جنزبيل مطحون معلقة صغيرة، بابريكا اللي هو الفلفل الاحمر اللي هو الالوان المطحون المجفف، بس يكون من حد موثوق منه. طبعا الاسود ده ما فلفل اسود، الاسود ده عبارة عن حبة البركة مطحونة. هذه الاسود هذا حبة البركة مطحونة. وطبعا المعروف الاخير ده اللي هو الكركم، طبعا لا غنى عنه وليه فوائد كتيرة جدا. وشوية من الملح، حاجة بسيطة خالص من الملح، معلقة صغيرة. وهذه بتكون الخلطة بتاعة البيض بالبقسماط التي يعني بضعها على الخاصة بيه على التيوري. وبصراحة نتائجها مرضية جدا بالنسبة لي، وأنا سعيدة جدا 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 بيها. وفعلا طبعا هو حضراتكم كما تلاحظون ان هي بتكون بهذا الشكل. هي المفروض انا بصراحة ما بعملها بهذا الشكل، انا بضيف عليها شوية من المي كده تكون عشان انا عايزاها تكون طرية، يعني تكون لا تكون سايلة ولا تكون بهذا الشكل. يعني هي عبارة كده عن باودر عاملة يعني جافة خالص. فانا ما عايزاها كده لان انا معودة طيوري على شيء كده، ان انا يعني بجعلها طرية. فببدأ ازود مي كده بالراحة على حسب ما بقدر، يعني على حسب ما بحس ان هي قوامها هيكون يعني معقول، او اللي انا حابة ان هو يكون يعني يكون حتى متماسكة، يعني ما اللي هي سايلة خالص ولا. لان البقسماط طبعا وال والمجموعة البذور اللي انا وضعتها او الخلطة بتاعت استاذ ماجد الحسيني بتكون طبعا البقسماط بيشرب المي كتير وكده، فهي بتكون بس هي كده يعتبر خلاص. احنا كده عايزينها بهذا الشكل، ان هي تكون بس طرية، ان العصفور يقدر يأكلها وهي تكون متماسكة. في ناس تانية هقول على شيء كده، في ناس بيضعوا عليها خضروات اللي هي بنجر، جزر، جرجير، كوسة، بطاطس مسلوقة. يعني كل هذه الاشياء انا ما عندي مشكلة منها، بس انا بصراحة بحب ان البروتين او الخضروات تقدم لوحدها،
والبروتين او الخلطة اللي هم يبقى العصفور يبقى يعني اما انا اضع له انا هذه يعني وجهة نظري، يعني هي طبعا هم صحيحة اللي هم بيفعلوه وما في مشكلة خالص منه، بس انا بحب دايما ان انا انظر للشيء بعين متعمقة وان انا اجعلها يعني افكر في الشيء بطريقة مختلفة يعني. فطبعا انا لما اجي اضع للعصفور جزر وبنجر وكوسة وكذا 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 واشياء كتيرة جدا، طب ما انا كده هلخبطه وهو ما هيبقى عارف انا باكل ايه، يعني اللي هو باكل يعني ان هو ما مستطعم الاكل. لا انا عايزه اخلي له وجبه البيض ليها مذاق خاص لديه، فتكون لوحدها بهذا الشكل بيض واللي هو المكسرات والاشياء اللي انا ذكرتها لحضراتكم، وال والخضروات لوحدها. حتى لو طبعا احنا هنبشرها وهنقدمها ممكن بطريقة ما لازم ان هي سليمة، بس ايضا عشان الطير يتذوق ويكون عنده اهي انا عايزاها بهذا الشكل. شايفين هي عاملة ازاي؟ انا عايزاها بقى كده، عايزاها طرية هذا السمك، انا عايزاها بهذا السمك، اضعها للعصفور يبدأ ياكل منها وهي انا يعني بهذا الشكل اهي، عايزاها متماسكة بهذا الشكل. حتى لو عملناها كده بايدينا اهي، اهي دي خلطة البيض بالبقسماط الخاصة بيه. اتمنى يا رب الفيديو يكون نال رضاكم واعجابكم، ويا رب اكون وجهة نظري بخصوص ان انا اقدم وجبة عليها خضروات وعليها بيض وعليها تكون وجهة نظري صحيحة واحنا كلنا بنستفاد من بعض. واتمنى الفيديو ينال اعجابكم ورضاكم واكون افدتكم. ولا تنسوا طبعا تفعيل الجرس والاشتراك واللايك وانتظروا كل جديد وكل معلومات جديدة وتجربتي الخاصة وإن شاء الله على قناتي. وبكده أكون انتهيت من تقديم الفيديو ومن تقديم وجبة البيض بالبقسماط. أتمنى الفيديو يكون أعجبكم ونال رضاكم وأسعدكم وتمت الفائدة والإفادة والنفع عليكم بإذن الله تعالى. وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس واللايك والشير لكي يصلكم كل جديد أولا بأول. الله يسعد قلوبكم يا رب بكل الخيرات والسعادة والأرزاق والبركات. وهذا جزء من طيور الكناري الحلوين هذا العام وإنتاجي لهم. أتمنى يا رب ليكم الخير كله والسعادة والهنا. الله يعطيكم ويعطينا الخير كله عاجله وآجله، اللهم آمين يا رب العالمين. وإن شاء الله هيكون هناك فيديوهات كتير جدا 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 بكل الخبرة اللي أنا اكتسبتها من خلال تجربتي الشخصية عن كوكتيل وعن الكناري. الله يسعد يا رب كل أيامكم وأوقاتكم. ولا تنسوا مثل ما ذكرت لكم اللايك والشير والتعليق الله يعطينا ويعطيكم الخير كله يا رب عاجله وآجله، اللهم آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.